سؤال 4. عطاوني شبه الدور، الشكل ديالي انه لحقت كاين المقاومه كاين الخمود دونك باين، وقال لك نعتبر ان تجربه راه كيساوي الدور الخاص. جبد لي ال، دونك سهله جدا. بما ان تي اللي هو شبه الدور كيساوي الدور الخاص اللي كيساوي 2 جذر ال سي، دي قاعده هادي بدون نقاش. زين، ومبيانين نجد تي شحال كيساوي. لاش تشوف الشكل اللي غتلقاو عندكم، غادي تلقاو ان فيه جوج ميلي سكوند. داير بحال هكدا الشكل باش نرسمو بسرعه، دايرها بحال هكدا. دونك من هنا من القمه حتى القمه هذا هو تي، شفتوه يبان لكم مزيان. دونك هنا هاد البلاصه هادي كلها من هاد القمه كتطلع حتى الفوق وتجبد تي. هنا غتلقاو 2 ميلي سكوند، تي بالميلي سكوند. هنا كاين طونسيون يو سي، دونك عندي 2 ميلي سكوند، وغادي نمشي نعوضها ونخرج مع راساتي. دونك كتولي عندي تي او كاري كتساوي 4 بي او كاري ال سي. رفعت كلشي او كاري باش نجبدو سي سميتو ال ديالنا باغون. دونك يعني ال تساوي هادشي كامل اللي لاصق في ال كان شكل ضرب، غندير الطرف الاخر ولي قسمه. دونك تي او كاري على 4 بي او كاري فاش سي تطبيق عددي. دونك ال كتساوي تي قلنا هي 2 ناقص 3 لأنها بالميلي، كل أس 2. ردو لبالنا الحساب 4 بي أو كاري قالك خودها 10، دونك راه عندكم بي أو كاري غنعتبرو 10 ونضربو في السي اللي هي السعة اللي ديجا خرجناها في السؤال الأول، هي 10 ميكرو فاراد، يعني 10 أس ناقص 6، ونحسبو نشوفو شحال تخرج لينا في الكالكول. زين، جوج في 10 أس ناقص 3 لو تو أو كاري، دونك هنايا أس 2، ولتحت 4 في 10 في 10 في 10 أس ناقص 6. دونك خرجت لي 0.01. هنا دونك دابا غنمشيو ندوزو للجزء الثالث الأخير اللي هو ديال توظيف هداك المكتف في عملية كشف الغلاف. دونك هذا الجزء الثالث، توظيف المكتف. دونك هنا السؤال الأول قالك حدد لي التردد. تحديد اف بي و اف اس هما ديجا عطاوني لدينا. كتبين يو دو تي يعني توتر الخروج كيساوي 0.01 5 مضروبة في الكوس ديال 10 أس 3 بي في تي، وهادشي زائد 7، وهادشي كامل مضروب في الكوس ديال 2
في 10 أس 4 بي في تي. دونك هذا هو التعبير ديال التوتر الخروج. مزيان. دونك حنايا خصنا نمشيو نديرو توتر الخروج ديالنا ونديرو مقارنة ونشوفو كل وحدة التردد ديالها. مزيان. دونك نعلمو أن ال U ديال السورتي اللي كنعرفوه حنايا شكون كيساوي ك في U1 نضربها فاش في U الثانية. دونك هي القاعدة ديالنا اللي كنخدمو بها. مزيان. هذا التوتر اللي كيكون ديال السينيال يعني ديال المعلومة وفيه توتر ديال الإزاحة، وهذا التوتر ديال الموجة الحاملة مع ديما U1 ولا نسميوه هنايا US وهنا UB ولا المهم واحد ماشي مشكل، هادوك غير دي نوطاسيون. المهم خصنا نجبدو الترددات. دونك هذا اش كيساوي كانت عندي هو U0 زائد شنو US M يعني UM واحد نضربها فاش الكوس ديال 2PFS في تي، هذا بوحدو كامل مضروب فاش يعني هذا كامل بحال هكا كنضرب هنا وعندي U الثانية دو تي اش كتساوي UM جوج سميوها، او هنا عندك حق تسميها هادي هي SM هذا، وتسمي هذا هو اللي كان عندنا PM. ومن حسب داكشي اللي عندك في التمرين وانا سميتهم UM1 و UM2 المهم توتر قصوي. اذا قلنا هذا كيساوي كوس ديال 2 بي نضربها فاش في اف بي تي، يعني ملي غنشدهم ونعوضهم هنا شنو غادي يعطيني؟ يعطيني ديك او دو توتر الخروج اللي عندي فيه ك في بلاصه، وهاد ك هادي نضربها فاش نضربها في هاد U1 يعني هنايا U0 زائد UM1 كوس ديال 2 بي اف اس تي، وهادشي نضرب فاش في UM جوج كوس ديال 2 بي اف بي تي. دابا انا باش نقاد التعبير ديالي هذا اللي هو ثابت كونستون غادي نخرجو. مزيان نخرجو نجيبوه. دونك قلت غنشدو هاد UM جوج ونديها هنايا باش نحصل على الكتابة اللي عندي، حيت كاينه الكوس ما كاين فيها حتى شي حاجه. دونك ك UM جوج عامل غادي نبدل لان الجمع هما دايرين زائد 7 يعني بحال غنبدل لهم لي بوزيسيون ديالهم يعني UM1 كوس 2 بي اف اس تي زائد U0 وهادشي مضروب في الكوس ديال 2 بي اف بي تي. دونك ولا دابا هاد التعبير اللي عندي انايا خرجتو من الدرس مشابه ومطابق لهاد التعبير اللي قدامي، ومنه دابا انا غادي نمشي نجبد كاع المعلومات. مزيان واخا هما هنا طلبوا مني تردد اف بي و اف اس فقط، ولكن انا غادي نجبد كلشي لان انا غنبغيهم من بعد فاش نبغي نجبد السؤال الثاني ديال نسبة التضمين. ما علينا. دونك اسيدي هنايا عندك 10 أس 3 بي تي، هاي هنا عندي بي كاينه و تي كاينه، اذا هنايا جوج اف اس تتساوي شحال؟ 10 أس 3، يعني اف اس كتساوي ليا 10 أس 3 على جوج. نشوف شحال عطينا. دونك هي 5 في 10 أس جوج هرتز. دونك نمشيو نشوفو اف كبيرة.
اف كبيرة كاينة هنا، هما عطاوني جوج في 10 أس 4 بي تي. بي و تي كاينين، جوج كاينة، إذا اف بي مباشرة كتساوي 10 أس 4، 10 أس 4 هرتز. دونك أنا جبت دابايا المعطيات اللي كانوا مطلوبين مني، اف بي، جبت اف اس. هنا للإضافة غادي نجبد أن يو زيرو، شتو كاينة -7، دونك يو زيرو كيساوي 7 فولت. هنايا هاد يو ام اللي كتساوي هي اس ام اللي كنعرفو، دونك كتساوي ليا 5. يو ام واحد كتساوي 5 فولت. هاي عندنا من هنا جبتها، دونك 5 في الكوس ديال بي أس 3. دونك هنايا هي الموازي لهادي، يو ام كيساوي 5. يبقات ليا ك يو ام كيساوي 0.1 كامل، كيساوي 0.1 كيما عندي ما ندير بها، انا ما غاديش نخدم بها هنا. انا عندي الغرض غير بهاد يو ام واحد و اي زيرو، حيت هما المهمين، هما اللي غادي يعطيوني نسبة التضمين من بعد. دونك انا جبت ثاني جوج معلومات اخرين مهمين هما غادي نخدم بهم. مزيان، دونك دابا غنمشيو نجبدو السؤال رقم جوج. في السؤال رقم جوج 3 قالك نسبة التضمين. دونك كنا كنعرفو العلاقة ديال نسبة التضمين، علاقة كلاسيكية، دونك هي اس ام، نعلم أنها على زيرو، مع هاديك اس ام راه هي شنو؟ يو ام واحد اللي كنا عطيناها، و زيرو راه هي عطيتها يو زيرو تاني نفس التسمية. دونك ام واحد كتساوي اس ام كتساوي قلنا 5 فولت، وعندي يو زيرو كتساوي 7 فولت، ومنه دونك عندي هنايا ام كتساوي ليا 5 على 7. نشوف شحال تفوت هنا، دونك 5 على 7، دونك تعطيني 0.71 أصغر من 1، وبالتالي هنا تضمين جيد. جيد، حيت عندي ام صغير من 1. مزيان، دونك ندوزو السؤال الموالي اللي هو 3. يكون قالك كشف الغلاف جيد، واش الغلاف جيد ولا لا؟ كشف الغلاف. دونك هنا الا بغيتي دير كاشف الغلاف، فيكفي انك شنو خصك تحدد، ان دائما عندي علاقة معروفة الا بغيتي دير كاشف الغلاف، هي ان ار سي كتكون محصورة، يعني ان دائما ار سي كتكون محصورة ما بين اش، ما بين تي بي و تي اس، دائما وابدا، هذه قاعدة. اذا دابا نتا الا بغيتي تجبد لينا سميتو واش الغلاف جيد، دونك خصك تشد هاد الجداء هذا وتشوف واش غادي يخرج لك محصور ما بين اش، ما بين تي بي و تي اس. مزيان، دونك بعدا نعوضو ان تي بي غتولي عندي 1 على اف بي ار سي، وهنا 1 على اف اس. مزيان، دونك خصنا نعوضو نشوف واش النتيجة تخرج لينا محصورة ولا لا.
يلا سير. دونك هنا اغ سي ار هو واحد في 10 أس 3 مضروبة فاش في 1.2 في 10 أس-6، ونشوفو واش غادي يخرج لينا هادشي محصور ولا لا. دونك 1/F P اللي ديجا خرجنا 1/10 أس 4، وهنايا 1/5 في 10 أس 2. نحسبو ونشوفو واش غادي يخرج لينا النتيجة محصورة ولا لا. دونك ندي 1/10 أس-3 في 1.2 في 10 أس-6. دونك خرجت ليا 0.0012 الجداء ديال اغ سي واحد من 10 أس 4 خرج ليا 0.001، وهنايا 0.02. إذا كيف كتلاحظوا هنا الأعداد اللي خرج لينا هما هادوك 0.001 أصغر من 0.0012، وهاد 0.012 أصغر من 0.02، وبالتالي هداك إلا خدا المكتشف بديك القيمة وهداك المقاومة بديك القيمة، راه هو حصل على كاشف غلاف جيد. وبالتالي فإن التلميذ حصل على كاشف غلاف جيد. وبالتالي هنا كنكون ساليت مع الكهرباء، وغادي ندوزو دابا للتمرين ديال الميكانيك.